بسم الله الرحمن الرحيم. كيف ما كتشوفوا، مباراة ديال الجزائر مع النظير ديالو النيجيري كانت مباراة ماشي سهله. كنبغي نهنئ المنتخب النيجيري على التاهل نصف نهائي كاس افريقيا. حظ اوفر المنتخب الجزائري، باقي les quarts اللي جايه. كيف ما كتشوفوا، البارح les joueurs مغاربة لعبوا بكرينطا. هذيك هي الروح القتالية اللي بغينا نشوفوا في الملعب، هذيك هي الروح اللي باش غنجيبوا la CAN. كنشكروا الدراري. وليد، برافو عليك. كان ماتش زوين الصراحه. كيف ما كتشوفوا، الاجواء هنايا زوينه، الجمهور محب كره القدم شغوف. و la coupe راه ما غاديش تخرج من هنا ان شاء الله، لان تنظمت هنايا وغادي تبقى هنايا، وب la balle، ماشي بشي حاجة اخرى، بالكرة غنجيبوها ان شاء الله. و viva Maroco، و la coupe تبقى في البلاد، la coupe تبقى في البلاد، la coupe تبقى في البلاد، la coupe تبقى في البلاد. الله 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 الله، la coupe تبقى في البلاد، la coupe تبقى في البلاد، la coupe تبقى في البلاد، la coupe تبقى في البلاد. الله، شكرا. كيف جاك الماتش اليوم ديال الجزائر ونيجيريا؟ ماتش زوين فيه كره، ولكن نيجيريا لعبت كره، الاخرى ما لعبتش معاها. نيجيريا لعبت كره، نيجيريا كنعرفوها بالقوة ديالها، بزاف د الحوايج، ولكن الحمد لله الشعب المغربي كله فرحان. حنا مع نيجيريا، ناس اللي زملاء ديالنا كيبغيو لنا الخير. المغرب ديما كبير، حنا ما كنتسناوش شي واحد نقصيه ولا ندور، ولكن كاين الافعال ديالو كتجبدو. حنا المغاربة ديما كبار، عيبنا بعيد. جميع المحاولات درنا مع هاد الناس، الله يهديهم. كنبقاو مغاربة وكنبقاو خوت. اليوم نيجيريا لعبت كره، النتيجة حسمت كل شيء. كانت كره، كان المهم هجمات ديال نيجيريا كان اهداف اكثر، ولكن الحمد لله غنختموها مع نيجيريا، لانه المغاربة لاعب سريع طور. كاين لاعبين اللي الحمد لله عول عليهم الركراكي. حنا موجودين في اي فريق، اي فرقه راه حنا موجودين معاها. شكرا بعدا اولا للجمهور المغربي البارح اللي جا، واحد الجمهور اللي نوض الرعب في فريق. الحمد لله، جمهور ماشي ديال المناسبه، جمهور ديال الفرجه. حنا فرحنا بزاف. دابا غادي نقولوا الكلمة ديالنا، والكاس ديما غيبقى في المغرب. شكرا للعياشي، شكرا للحاج، شكرا للحاج كريم، الناس اللي في جنب عزيز الصالحي، شكرا للجمهور المغربي. الحمد لله، فانا كاين الحمد لله حلم، الكاس غادي يبقى في المغرب، وقلتها لهم شحال هذا، ولكن كنتمنى واحد الحدث رياضي باش تجيو الكاس نديرو في car ولا في كاميون، نجرو وسط الرباط، نفرح الشعب المغربي، وانا فرحان بزاف. وعزيز الصالحي مشجع دولي في السراء والضراء وديما. شكرا للحاج وشكرا للسلطة المحليه، السلطات، جمعية المجتمع المدني، الامن الوطني. الحمد لله، المغرب كل شيء. شكرا لسيدنا، وان شاء الله نيجيريا غتلعب معنا كره وغتاخذ 3-0، والكاس غيبقى هنا وغنديروا اكبر احتفال. شكرا لهذا المشجع. قدمني قدمني، الله يرحم الوالدين. هذا مشجع مغربي صحراوي، بدل جميع الجهات في المغرب، نشطهم بالعالم الوطني، وكيبغي سيدنا بزاف، وغتقول كلمة بحال هذه القناه. شكرا لكم بعدا انتم. شكرا مولي صالحي، كتشرفني وكتشرف بلادي انك درتي التحدي في العالم. الحمد لله. وكنفتخر بك. الحمد لله. تلاقينا في الداخلة وتلاقينا في السماره. الحمد لله. ومرحبا بك في الصحراء ومرحبا بك في المغرب كامل. ما عليناش. الحمد لله. هضرنا عن الموضوع ديال اليوم. بسم الله الرحمن الرحيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله والعلي العظيم. أفتتح ب 1 3، الجزائر bye bye، l'Algérie bye bye، كاميرون bye bye. انا كنت انا واحد الكاميرون هنايا كنتنافسوا، وصديق ديالي، كناكل انا وياه جميع، ولكن في الوقت ديال المنافسة ما نعقل عليه ما يعقل عليا. كنقولوا 3-0، كيقول لي 2-0. هو زعما كيعطيونا 2، حنا 0. كنقولوا 3-0، راه 20 minutes غنماركيو البيت. قال لي non، 0. وفي الاخر ربي حقق لي الحلم ديالي، بحكم مغاربة زوينين مخلقين، بلاد زوينه، بلاد الكرم، مسامحين، وارضنا ارض تعايش، وجاو وداو ما يعاودوا. البصاره كاينه، الفول كاين، اللي عنده 40 ياكل، اللي عنده 100 ياكل، اللي ما عندوش ياكل. اولا وقبل كل شيء، الكاميرون كنت خايف منهم انا بيني وبينكم كمسيح، ولكن ملي بان لي اللاعب بغى يضرب الكره وضرب الكاميرون وزرتو في السماء، ويلي ويلي، كيبان لي الكاميرون بحال le ballon. تما فين تشجعت انا. 20 minutes باقي لها 3 دقائق خصني نسجلو. ها هو ربي حقق لي الحلم ديالي. دابا الكاميروني خوا، مشى في الطيارة مساكين، جمع حويجات وما باتش هنا. l'Algérie حتى هي غدا غتجمع باليستها، وحنا خاوه خاوه، ولكن في الكره رحنا عداوه. ها في le ballon ما عندناش la guerre، اضرب نضربك. ولكن الحمد لله، دير تحية للركراكي والسبوعه ديالنا، واللابؤات نسيناهم، مواتهم نسيناهم. اللابؤات فينا هما السبع، شكون اللي ولدوا؟ اه، واللبؤه علاش نسيتوها؟ تحياتي للنساء والعيالات الحرات المغربيات اللي كيولدوا لنا السبوعه، وتحياتي للعيالات اللي والدينا الامن الوطني، وتحياتي للعيالات اللي والدينا الحموشي، وتحياتي للعيالات والمراة المغربية فوق راسي. الوالده، بسم الله. ايه يا مولانا، يا ربي تحفظ لي يا راجلي، يا ربي تبارك لي. وكدير ديك هكا، ما كاين لا من حلا، سيري، لا من حلا والو. بريو، اشوف بنات اليوم كيخرجوا الباكيط، جايبه 40 باكيطه تضرب بها بنادم يتشقف على باغا تحارب افغانستان على الباكيط. وشو الولده ديال بكري ما شحال دابا، وامي والده 12 و12 والدهم، كيفاش يلا كيجي الوجع. واه يا مولاي بوعزه، برد راه كيسرح له اليوم. اويلي خرج منا ولا هنا كتصدع الطيب، كيدير لها زير ليزاريان. عمر المراة بكري ما كتصحى ليزاريان، حيت علاش؟ جهد ما كاينش، النعاس هما التبويقه مصيبه. ماشي ما عندهمش الدراع، خربق لهم الدماغ الخرقوبي. واش اللي كيسرط الربعه ولا ستة للجوج خصو 4000 ريال في النهار يدير البلية؟ كي غيدير لهاد البنت هادي؟ ها هي موجده راسها، ما تخافيش، ماشي انت. اويلي وحدي، اه بنيتي، ها هي خايفة من الجوال. عندك الدار، عندك امك، عندك باك، واش جاي نتزوج ولا جاي ندوز الامتحان؟ وإلا ما فيك والو صيفطوا لك شارفه في نبع عندها عنب كيسار الحبس وتبرك عليك. ها وليد، انت فاش خدام؟ خدام في ال chantier موينتي، وإلا كمل ال chantier نخدموا في دارك تجي chantier اخر. اعطي الراجل المراة بكري موينتي وجات مع وامي بكري، والله ما عرفت سميت با، وبا والله ما عرفت سميت. شحال شوية اخويا على الكاميرا. هو القرقوبي ما كاينش يخرج على الشباب، هما المخدرات. الدري كينوض كينعس، اختو كتخدم، امو كتخدم، با كيخدم. الله يخربق اللي خربقنا على داك المكسيكي، الرئيس ديال المكسيك. علاش ترامب شدو وهزو من دارو؟ خربق العالم. ديال فنزويلا. البوفا، المصيبة الكحله، الدري مبوق. اشنو ماشي كلشي، ماشي كاع اللي كيتحشش والله ما يتزوج. انت كتخسر 100 درهم مخرقب، تجي عند الدريه تخرقبها. اختي البارح كنت اشنو كنتي؟ هذه المراة كتسنى راجل يكون قوام، ينوض مع 4 الصباح يمشي للموقف، سير تيفلت وسير الخميسات، ومراه 4 سنات بطاطا والدري بارك. ما كاين ما يدار في المغرب، وراه انت اللي ما فيك ما يدار. المغرب زين، وسيدنا الله ينصرو بنا، والحسن الثاني بدع، ومولاي الحسن غنكملوا مع المسيرة الى الابد، ويحياو المغاربة. هذا message، هذا message. بعدوا من التدخين، بعدوا من الكارو، راه كنحتاجوكم الشباب. راه message زوين، راه كاع اللي كتخربق العقل اخوتي. عندنا اربعة، عندنا العقل وعندنا النفس وعندنا البطن. العقل كيتغدى بالنور وهو العلم، البطن بالماكله، والنفس حساده اماره بالسوء. والسلام عليكم. اقسم بالله العلي العظيم. علاش الملعب دابا الكره ما كايناش؟ واش المغرب مقلوب؟ يدخل لك ستاد مخسور خاسر عليه شحال ديال الفلوس بلا ما نقول، ويدخل واحد يخربقو يكمي يبقى يلوح الكارو على خوه يتحرك هنايا. كيدخلوا الناس نقيين تعلموا، راه ماشي الوراق ما كاينينش، راه قادر سيدنا يفتح لك 200 terrain، ولكن راه النظام ما كاينش. حيت علاش؟ غيجي واحد classe قاعد تكمي كارو تلوحو عليه. لا، الشغب ما كيبنيش، العنف ما كيبنيش. خصنا نكونوا يد وحده ونوضوا نقراو ونخدموا، واللي ما يصبن كساتو وينصب عشاتو ويصلي صلاتو موتو احسن من حياته. شعارنا الله الوطن الملك، نشيدنا على الدوام، بقانا ومولى الامام، ابناءنا الى الامام، يحيى الملك يحيى الوطن، راياتنا من دمنا ولونها من لوننا، ان لم نمت على ارضنا بؤنا بلعنه الوطن، يحيى الملك يحيى الوطن، نحن الاسود في الوغى، نزرع كل من طغى، نهزم كل من بغى، ما شر الوطن، يحيى الملك يحيى الوطن.